عادة بنتكلم عن depression as الديبريشن اللي احنا بنشوفها الكبيرة قوي، اللي هو حد مضلم وقافل على نفسه وموده وحش. ما في حاجة اسمها masked depression أو الديبريشن المتغطية. الديبريشن المتغطية دي بنكتشفها ازاي؟ لو في حد من مثلا جوزي، لو حد من ولادي، لو حد من صحابي عنده ماس ديبريشن، بتلاقوا انه الشخص ده performing كويس قوي. بيروح شغله، بيشتغل كويس، بيودي العيال تمارين، بيرجعهم التمارين، بيعمل واجباته، بس مش قادر على ولا اي حاجة بعد كده. هتلاقي الشخص ده لما بيروح البيت يقعد ساكت. هتلاقي ممكن يبقى فيه عياط كتير، ممكن يبقى فيه غضب كتير، علشان هو الطاقة بتاعته خلصت في يدوب اني اعمل اللي ورايا، يدوب اني ما بقاش مقصر قدام نفسي ومحدش يلومني على حاجة. فالانرجي بتاعته بتبقى على قد الشوية دول. اول ما بيرجع البيت بيبقى في الكومفورت زون بتاعه. طبعا هو مش بيبقى مدرك الكلام ده، بس بيبقى في الكومفورت زون بتاعه ان انا خلاص، انا شلت الفيشة، انا مش هعمل ولا حاجة تاني، ولا عايزة اشوف حد، ولا عايزة اخرج مع اصحابي، ولا عايزة العب رياضة، ولا عايزة اقعد اتفرج على التلفزيون، ولا عايزة اقعد العب مع الولاد. مش عايزة اعمل حاجة. فقدت الشغف لكل حاجة في حياتي كنت بعملها قبل كده. حتى لو الحاجة دي لو عملتها دلوقتي هتبسطني، فكرة ان انا هبذل اي مجهود في اي حاجة في الدنيا بتبقى فوق احتمالي. فمش عايز اسيب لوحدي. ساحل؟ لا. اخرج بره الاوضه بتاعتي؟ لا. طب تعالى اقعد معانا تتغدى؟ لا. لا عايزه اتغدى، ولا عايزه اكل، ولا عايزه اكل معاك، ولا عايزه اكل لوحدي.